سينياليوهم لي بزاف. Signal, signal, signal. اللي نحطها تطير، اللي نحطها تطير، اللي نحطها تطير، اللي نحطها. Ouais. استناو حتى ما يسينياليوكمش pendant 24 heures. زعما هاكي عشتي 24 heures sans signal. Après راني shadowban en personne. Voilà, quand tu es en shadowban, le meilleur moyen. Ah, أنا, ça me fait mal au cœur, hein, c'est mon bébé, c'est mon compte. J'ai travaillé très très dur باش نوصل ل 1 million 5. فهمتوني؟ لأنه أنا je ne suis pas comme les autres Instagrammeuses. C'est pas نتبعها وخلاص. Rebecca, c'est soit on l'aime, on comprend et on l'aime, soit on comprend et on l'aime pas, ou on la comprend pas وما تعجبنيش. Tu vois, أنا je suis pas comme les autres influenceuses. Moi, je suis une influenceuse d'un autre genre, complètement. Je suis pas là pour... Bonjour mes amours, bonjour mes chéris, شوفوني. Moi, je suis là, je parle de politique, je parle de maquillage, je parle de bouquins, de Chanel. Chanel, c'est ma vie, hein. Oh my God, Chanel, it's my life. Cœur 6627. Voilà, vous voyez ce que je veux dire. Ça veut dire soit même pas. C'est pour ça que le compte تاعي يطلع غير بشوية. Mais là, avec le shadow ban, والو. انتحري يا ولية. فهمتوني؟ وانا ما يهمنيش المظاهر. Voilà, دوك نوري لكم غير ال compte هذا دركا برك. حطيت فيه les stories, pourtant c'est pas un compte. تشوفوا déjà راني وصلت déjà القلال très très bien. شحال عندي المشاهدات فيهم؟ تقولي ouais, pourquoi c'est un compte pourtant que j'ai pas, en combien de temps, hein? شوفي غير en 2 heures, hein. غير en 2 heures هذه، غير en 2 heures, 2 heures. Alors imagine-toi en 24 heures شحال توصل، فهمتيني؟ Il est bien ce compte, mais moi mon compte, c'est mon bébé. Alors باش يولي bien لازم نداويه. Et pour enlève ce filtre, il est bizarre. Quel filtre يا الحب؟ مانيش دايره فلتر، مانيش دايره فلتر حبي، راني دايره غير هذاك اللي ينظف الوجه، ما يبدلش النيف ولا يبدل rien du tout. J'ai une chute de cheveux très importante. C'est le stress ou l'alimentation, une maladie. Les trois facteurs. C'est l'influenceuse qui propose le plus de contenu et juste pour ça, ça mérite plus que... Ah, merci ma chérie. Ah non, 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 moi je suis bien avec mes followers. Hier, tu m'as tué avec la story du crocodile. Alors, يا ناس إلا عندكم نفس المشكل عفسوا على قلوبكم، ديروا un Instagram، قولوا للناس كاع يروحوا لتما pendant 2 jours، انت ضربي روحك la pub باش هكا تتواصلي مع المتابعات تاوعك اللي يحبوك، وهذاك ال compte تاعك 3 jours خليه يرقد، رقديه، désactivez complètement، بعد عاودي activez après 3 jours. هذا ما كان. Non, mon amour, je sais que c'est pas un filtre qui change le nez, mais il te fait une peau bizarre. Ah non, j'aime pas, ma chérie. Je suis trop cernée. Les aisselles, نعطي لك l'astuce ولا غير اليوم نعطيها لك روحي، والله غير صح ديريها. وهاد l'astuce هدرت عليها عندها 3 ans في les réseaux sociaux، 4 ans كاع قبل الانستغرام هذا. اليوم نعطي لك سر بياض البيطان، OK. Ah merde, j'en ai plus. Bon, c'est pas grave. معليش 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 يا ريبيكا، معليش معليش. استغفر الله يا ربي. Peut-être que j'en ai في la réserve. Même في la réserve ما كانش. Qu'est-ce que tu vas utiliser? هذا تاع رجال. Tu nous l'as déjà dit. Non, ماشي, ouais, Nivea for Men. يجي كيما هاك. Bleu ما فيهش ال orange هذا، والماء تاعو يجي transparent كيما هذا، يجي transparent الماء تاعو. شوفي كي نخرج، parce que انا j'ai ما نخرجش وحدي، لازم يخرجني جانا. انا ما نخرجش وحدي اطلاقا، ما نخرجش وحدي، نخاف. بكل صراحة انا خاف. هاي اني قلتها، c'est dit، c'est fait، فهمت؟ J'ai peur de sortir toute seule، ولي عندي فوبيا من الخرجة toute seule، فهمتيني؟ Parce que الناس يجيو لعندك يخوفوك. منين داك انت تمشي في طريق ويجي يدير لك هاك، هو c'est gentil غير باش زعما يهضر معاك وانت انا ما c'est bon، j'en peux plus. Voilà، هذا ما كان، هاو السر، هذا ما كان. وعمرك ديري الريحة تحت بيطانك. نعرف بنات يديروا الريحة تحت بيط في داخل في بيطانهم. هذه jamais سمعت بيها و jamais شفتها و jamais. جربوا Nivea for men، one year، 2 year، après tu vas voir، tu vas voir. بصح ماشي تضربيه ثم ثم لازم يبيضوا لك، هذا ماهوش السحر. Tu vois ce que je veux dire، ma chérie؟ بشوية بشوية حتى تشوفي. Je le comprends، je te comprends ma belle، fais attention à toi، il y a des psychopathes. انا تقتليني ما نخرجش وحدي. Juste Nivea، ما درت والو والو والو، Nivea، وكنت كحلة. Et chez toi, tu portes le décolleté, sachant que j'aime trop. Je me pose la question pourquoi. Ma chérie, je porte le foulard pour qu'on me connaisse pas dans la rue. باش parce que راجلي، la vérité، نهضرها لك نيشان، regarde mon mari dehors يتلاقى مع la communauté تاعو، فهمتيني؟ Les Afghans راهم partout، راكم على بالكم بلي فرنسا معمرة بهم وهما كاع يعرفوا بعضهم. الله يستر. C'est toujours le cousin du cousin de la cousine du mari à ma sœur، tu vois؟ عايشين هكا كي افغانستان والباكستان، الباشتون تاع الباكستان. شوفي الباشتون هذه السلالة كما احنا نقولوا القبائل المزابيه، الطوارق، توارق، توارق هما الطوارق. شنو راني نهضر انا؟ فهمتيني؟ كاع هادو لا لا، ماهوش اللازر حبيبتي، اللازر ما ينحيلكش الكحوليه. ما مالك انتيا؟ مازلتي تامني بالغوله؟ بصح ديري تاع الرجال، ما ديريش تاع النساء. المهم العالين دايما يعرفون. بعد كي نوقف معاها انا ترميه خارجين وكاع، ولا غير نحشم، وما عندهم تقاليد تاعهم. هو شوفي، هو يدير لي واش نحب انا، يمشي لي في الخط، فهمتيني؟ وانا في حوايج كيما هادو نمشي له في الخط. كي نكون غير انا وصحاباتي normal نخرج civilisée، ما يهمنيش. كي يديني par exemple dans un restaurant direct، يعني رانا رايحين ال but هذاك. Les Afghans ما مش رايحين يروحوا لتما ولا les Pakistanais، يعني impossible. Tu vois ce que je veux dire؟ C'est des endroits، voilà. Et je filme même pas pour pas montrer aux gens. وسيلة الحب. Mais كي نكون هكا خارجة centre commercial، نروح لل marché، Auchan، هكا برا، نروح اكسيون ولا ندير هكا فولا باش نقادرو. هذا ما كان. Je veux dire، comment tu t'épiles؟ Est-ce que comment je m'épile؟ نعطيها لك نيشان. شوفي كاع يقولوا لك ريبيكا ما ريبيكا. انايا درت اللازر، انا ما نكذبش عليك، درت اللازر هادي 10، اكثر، 11 سنه، 11 ans ملي درت اللازر، كي كان ال laser électrique، فهمتوني؟ Le laser بكري مش كيما درك التقنية تاع تشيك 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 تشيك، فهمتيني؟ بكري c'était le laser تاع l'électricité، تضربك ضربه عينك دير هاك. درت اللازر هذاك، بصح اللازر هذاك تاع بكري قاوي، فهمتوني؟ اللازر تاع بكري ماهوش كيما تاع درك. والله حبيت نقول لك ما عنديش بزاف نتابعك، تعجبيني. يا ربي يخليك يا c'est gentil. الحب نصوره لكم. نبيلة، c'est moi qui les vends. ايه رابية، هاي ثاني ربيعة تبيع les hormones pour femmes، تبيع des hormones للنساء، تنحي الشعر، يخفف الشعر، يخفف كلش. Après انا خفت نشريه يقولوا لك ريبيكا متحوله تضرب في les hormones. يا اخي انا دائما يخرجوا عليا، لازم يخرجوا عليا بدعه. كن والله غير مسكين نجاد غير بعثت لي منه، خفت ندير لها pub، خفت صراحه، خفت، فهمتوني؟ خفت. درت اللايزر كي تحولت يا راجل. هاكو ردوا عليها نتوما please، انا ما نردش عليك. Ça veut dire النساء اللي يديروا لازر متحولات. هذيك في دوارك يا الروروه. عندي فضول نعرف علاه يديك ديما حمرا. عندي مرض حبيبتي، عندي j'ai une maladie chronique. Parce que ce compte est meilleur. Ce compte, il est vraiment meilleur. والناس اللي يسبوا دايما نعطيهم bloc bloc, alors ما يبانوش. Tu confonds l'épilation électrique avec l'épilation laser. Ça fait super mal électrique. C'est pas. Ben moi, ça a été efficace. Ah, embêtani. Voilà. يدي كحول على بيطاني، وجهي كحل على بيطاني. J'ai pas un seul، كاين واقيلا deux ولا trois poils. قريت تعليقي، نحبوك يا روحي انا. والو meilleure personne sur les réseaux. Merci. Tu as fait combien? Ah oui, les حبيبتي، ça fait depuis 11 ans alors. كان في عمري 29 سنة، وين راح نشفى؟ كان عندي 29 ans. عم بالك راح نشفى لك انا شحال من séance درت الحبيبة ديالي، ونعقل درتو عند واحدة طبيبة في شاتلي. Tu m'as répondu, je suis صراحة la vérité. البنات نعطيكم un conseil: laser. Le laser يهني حياتكم اطلاقا، حياتكم تتسقم، حياتكم تولي شابه، حياتكم. انا نحيت كلش باللازر، هنا عواوش عواوش في الطروفه منا ومنا هاك، خليت غير شويه في الوسط، فهمتوني؟ هذاك انا اللي بغيت. Voilà، كل وحده وكيفاش تحب la coupe تاعها، كاين اللي تحب الشعر طويل وكاين اللي تحب coupe house. درت la coupe casquette انا، فهمتوني؟ Donne un grand risque de cancer. ال cancer فيها، خليني نموت حي عليا، ça y est. ربي ان شاء الله نديروه. ماشي غالي اللايزر بوه تاع فرنسا، بعدك اللي يسكنوا هنا في فرنسا غير هما اللي ما يبغيوش. كل شهر تنحي 30 اورو تروحي ديري به اللازر، 30 اورو ولا هذا ما كان. انا كان عندنا هنايا هكا، c'est normal، عندنا كاع الشعر. دوكا يقول لي، تقول لك انا ما عنديش، انت حاله استثنائيه ولا انت ça dépend. انا في يدي وكاين الشعر، انا ما نكذبش، انا كنت مشعره، اللحم تاعي سخون، كان عندي في ذرعيه، في رجليه، هنا في بيطاني، voilà، mais طيرت كلش. يجيكم نداس، والله حبوك تهبي عقلية. شكرا ياسين الحب. قالت جاد الليزر تحت اليد يرجع البيطان يريحو. لا لا، نعرق بزاف تحت بيطاني، واش ندير؟ عندي الحل تعرف، ماشي الشب وهذاك تمنيك هذاك كامل. Pourtant الشب c'est bien, mais c'est pas bien دايما دايما ديري الشب. Apparemment, c'est pas bien. La pierre d'alun, c'est bien de temps en temps. البوتوكس ضربه بضربه، ضربه بضربه، العرق ضربه بضربه. كاينين اللي يديهم يعرقوا، البوتوكس. اللي يديهم رجليهم يعرقوا بزاف، البوتوكس. البيطان، البوتوكس. Non, ce n'est pas ce prix-là, ma belle. Ma chérie, قلبي, il faut chercher, c'est tout. Il y a toujours quelqu'un. اسيدي نحي 100 اورو في الشهر تقلعي بها الشعر. بداي بوجهك، ديري 5 séances ولا 6 séances، بعد بداي بالذراع هذا، ذراع، حتى يفوت الوقت حتى تلقاي روحك ما عندك حتى شعره. Surtout في المكان اللي ما ابغى اقول اسمه، فهمتيني؟ على عام وانت مشوطه روحك ب la cire، نولي نتوغ الرب اللي خلقني. انا كرهت la cire، كرهت كلش. Bye bye. انا نقرا 1000 فرنك ما عنديش، مازلتي صغيره. حاجه هذو اللي يقول لك راني نقرا انا 100 فرنك ما عنديش، هذيك هي بنتها la galère كي تكوني étudiante. دركا c'est vrai tu galères, tu dis انا كنت حابه حابه حابه، mais غدوه ان شاء الله كي تتزوجي ولا كي تولي كاش حاجه واو، انا نتمنى لك تولي حاجه واو قبل الزواج وتولي تدخلي فيهم، ثم تحسي بنتهم. ومن بعد مع مرور السنوات وتولي قدي في العمر 40 ans et tout، تقولي putain الفقر والسعاده، هكذا تولي تقولي كنت bien والله يا هذاك الوقت، ان شاء الله كو غير يولي. فهمتيني؟ Les appareils qu'on vend sont efficaces, ma chérie. Moi, je vais dire quelque chose, ils sont pas efficaces. Problème, il n'y a pas de travail. حبيبتي، ولا تقنطوا من رحمة الله. نتوما تبداوها دايما بالشؤم، بالتشاؤم، فهمتيني؟ دايما تبداوها بالتشاؤم. تفاءلوا خيرا تجدوا خيرا. يا اخي ربي اللي قالها وعلاه كذابو. فايلي خير دوك يجيك الخير.